عسلامة، مرحبا، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا رب الناس الكل تكونوا في خير وفي نعمة، في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال وأحسن الظروف. إن شاء الله نهاركم زين وإن شاء الله نهارتكم الكل يا ربي من أسعد الأيامات. نحبكم برشا، توحشتكم برشا برشا برشا. نحب نشكركم الناس الكل على تعليقاتكم المزيانة. إن شاء الله ربي يفرحكم، إن شاء الله ربي يخليكم ليا، محليكم ومحلى كلامكم. إن شاء الله ربي يحفظكم، إن شاء الله ربي ينولكم ما تتمنوا الناس الكل. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. إن شاء الله الفيديو بتاع اليوم يعجبكم، إن شاء الله ينال إعجابكم، إن شاء الله يكون خفيف ظريف إن شاء الله على قلوبكم. كما العادة كان عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايكاتكم وتعليقاتكم المزيانة. إن شاء الله ربي يحفظكم، إن شاء الله ربي يجازيكم كل خير. وكانكم أول مرة تشاهدوا القناة، فضلا وليس أمرا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش ديما ونهبط فيديو جديد يوصلكم إشعار. مرحبا بكم الناس الكل في القناة، المشتركين القدم والمشتركين اللي انضموا جدد للقناة، شرفتوني ونورتوني، مرحبا بكم الناس الكل. الحصيلو فيديو خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم. كما شفتوا بديت اول حاجة باش نحضر معكم فطور نتاع نصف النهار، باش نعمل معكم مقرونة بالصلصه. الحصيلو حاجة vite fait تحضر. عندي طريف اسكالوب كما شفتوا، رحيته فوحته بشوية ملح، شوية تابل وكرويه، شوية فلفل احمر، شوية فلفل اكحل، شوية فوحته بطريف ثوم. حبيت نعملها المقرونه بالسكالوب بالكعابر، خاطر فيسع فيسع ما يطيبوا واني مزروبه، خاطر كنت البرة عندي قضية خرجت نقضي فيهم، حبيت نعمل حاجة فيسع فيسع ما تطيب. حصلوا كعبات الكعابر ولا جو فوحين وبنين، نودكم ولا نشهيكم. لهنا كما شفتوا جيت نحضر في الصلصة متاعي. قليت أول حاجة كعبات الكعابر في طريف زيت. الحصيل زدت عليهم زوز مغارف طماطم، مغرفة صغيرة كركم، مغرفة صغيرة فلفل أحمر، ملح، شوية فلفل أكحل، هرست الثوم بطريف تابل وكروية. الحصيلو كما شفتوا نقلي الطنجرة متاعي شوي، ومن بعد نمرق بطريف ماء سخون. الحصيلو نخلي هكا الصوص متاعي تطيب، ومن بعد باش نمشي عندي طريف معونة متاع فطور الصباح نغسلهم، نخمل الكوجينة متاعي كنعمل فيها دورة خفيفة. الحصيلو البنات الروتين نتاع اليوم روتين خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم. juste هكا باش نشارك معاكم الفطور نتاعي، تخميله خفيفة للكوجينه باش نشارك معاكم زوز وصفات، واحدة للشعر واحدة للوجه. الوصفة الاولى نتاع الوجه الناس كلها يعرفوها، هي masque و gommage في نفس الوقت، نتاع القهوة والسكر وزيت زيتونه، اكثرية الناس الكل يعرفوها. منها نعملها masque و même temps نعملها gommage للوجه تنظف الوجه. الحصيلو يا البنات وباش نعمل معاكم وصفه زاده للشعر طيارة برشا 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 على الاخر. الحصيلو حبوبيتي تبعوني، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. ما تنسونيش من لايكاتكم وتعليقاتكم المزيانه، واللي نجم يبارتاجي لي الفيديو. ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. الحصيلو حبوبات قلبي الغاليين كما شفتوا حطيت الفطور نتاعي على النار، ومن بعد كان نجي نعمل دوره خفيفة في الكوجينه نخملها ونرجع كل حاجة لبقعتها. اليوم ما بديت لكمش نهاري من الصباح، خرجت مزروبه عندي قضية مشيت نقضي فيهم. الحصيلو عملت روتيني العادي الصباح، خملت البيوت، لميت الفروشات، عملت دوره على الدار، عملت لها مسحه. ماذا بيا ديما كي نخرج البنات نخلي دويرتي نظيفة باش كي نجي تاعبه، ماكم تعرفوا توا الدنيا سخونة، الواحد كي يخرج يقضي وكل شيء يروح تعب وفاشل. ماذا بيا كان نروح نلقى الدويره نظيفة. تعديت direct للكوجينه كما شفتوا، حضرت الفطور، عندي المعونة ذاك نتاع الصباح، غسلتهم، نظمت الكوجينه نتاعي، عملت لها مسحه. رغم اني الصباح عملت دوره على الدار الكل، عملت لها مسحه، ما عودت لها مسحه. ديما الكوجينه يا البنات بعد ما نغسل المعون ولا نطيب ديما نعملها مسحه. الحصيلو حبوباتي ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. فرحانة بيكم برشا برشا برشا، وفرحانه بتعليقاتكم المزيانه، رغم ان قناتي مازالت صغرونها، اما صدقوني فرحانة بالتفاعل متاعكم معايا في القناة. ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. حاب نشكركم الناس الكل زيد على كلامكم المزيان، فرحتوني خاطر عندي مدة ما هبطتش فيديوهات في القناة. فرحانة ان برشا عبيد. دخلوا عندي للقناة، مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير الناس الكل، ان شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم ويحفظكم ويحفظ لكم الناس العزيزة عليكم. الحصيلو هاني ما نحبش نغيب عليكم، نجيكم حتى بروتين خفيف. نعرف الدنيا سخونة والناس الكل بخلين على القضية والتطيب. الحصيلو هاني نجيكم بروتين هكا باش نحفزكم شوي. الواحد مسخانة ماذا بيه ما يتحركش من بلاصته، ماذا بيه ما يعمل حتى شيء، خاصة الكوجينة اللي بنيتكم تعرفوا واحد يحل فيها الغاز فيسع فيسع ما تسخن، خاصة احنا في تونس الطقس سخون، quel que soit في الجنوب ولا الشمال الطقس سخون، خاصة اللي تبدا الكوجينة متاعها صغيرة فيسع فيسع ما تسخن. ان شاء الله ربي يعيننا، وان شاء الله ربي يوفقنا الناس الكل، وان شاء الله ربي يشدلنا في صحتنا، وان شاء الله ربي يحفظنا. نسيس رواحنا، ماذا بيه الواحد يحضر الفطور متاعه من الصباح على بكري، يكمل قضيتها على بكري. وكا هو حبوباتي، ان شاء الله ربي يعينكم، ان شاء الله ربي يوفقكم، ان شاء الله ربي يشد لكم في صحتكم. الحصيلو كما شفتوا كملت، عملت مسحة لك الرخامة، عملت مسحة على الحكيك متاع التوابل. لهني جيت باش نغسل لك الطريف معونة متاع فطور الصباح. كما قلت لكم يا البنات، في الصيف ننفح برشا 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 بالوصفات، في الشتاء نبخل الدنيا باردة وكل شيء، اما في الصيف الطقس سخون، الواحد ما يبخلش هيك عالدوش، يعمل وصفات عادي normal، الطقس سخون ما يبخلش. الحصيل كما قلت لكم باش نعمل معاكم برشا وصفات ان شاء الله في الصيف. غاديك يا البنات كنت نوري فيكم في الروبو اللي نرحي بها، رحيت بها اللحم يا اخي تكسرت لي، ما نعرفش تتصلح ولا ما تتصلحش. الحصيل ان شاء الله كانت صلحت وينها، كما ما تصلحتش ان شاء الله نشري واحدة اخرى. لازم ناخذ روبو خاصة في الصيف، نعمل برشا برشا العصير، نعمل برشا برشا citronnade، وزيد نرحي بها في كل شيء البنات، نرحي بها في اللحم، نرحي بها في المكسرات، نرحي بها في كل شيء. لازم كل دار فيها روبو. الحصيلو حبوباتي، نكمل كما قلت لكم نغسل هاك الماعون. الحصيلو حبوباتي شجعوني شجعوني باك اللايكات، خلي قناتي تكبر بيكم ومعاكم باش نكمل الشروط بتاع اليوتيوب. كما قلت لكم عندي مدة ما هبطتش فيديوهات في القناة، الفيديوهات متاعيني ما عادش مدخليني السوايع، بقيت presque شهر كامل ما دخلت ليش حتى ساعة هكا، juste هكا العباد تتفرج وكا هو. الحصيلو حتى المشتركين مرة يزيدوا مرة ينقصوا، يزيد واحد ينقص واحد، نقص التفاعل على القناة. حصيلو حبوباتي ماذا بيا الفيديو هذا تشجعوني بك اللايكات، واللي نجم يبارتاجي لي الفيديو نتاعي علاش ليه، فرحوني حبوباتي، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. خليكم حصيلو مع بقية الفيديو، مشاهدة طيبة للناس الكل. هنا كما شفتوا جيت باش نحضر معاكم الماسك الاول اللي هو gommage للوجه ولا للبدن، يعني نجموا نستعملوه quel que soit للوجه ولا للبدن الكل. الحصيلو الماسك الناس الكل تعرفه، ماسك القهوة وطريف سكر وزيت زيتونة. حصيلو زيت زيتونه وفيلي البنات. هاني نعس على عزيزه وقتاش يهبطوا الزيت باش نمشي ناخذ. لازم زيت زيتونه في الصيف ديما واحد موجود عنده في الدار. ماكم تعرفوا يكثر الواحد يعمل السلطة الخضراء ويعمل السلطة مشويه، ماذا بيه ديما عنده زيت زيتونه. غادي كي البنات باش نعمل ماسك زاده للشعر. ماسك البنات ولا طيارة طيارة على الاخر، يغذي الشعر، يطول الشعر، يرطب الشعر. الحصيل يا البنات صدقوني طيارة طيارة على الاخر. اما لازم يا البنات تحضروه قبل ب15 يوم من الاستعمال باش المكونات الكل ياخذوا المفعول نتاعهم مع بعضهم. ولازم يتحضر في دبوزة بلار وتبقي مخبياتها في بلاصة مظلمة. الحصيل حبوباتي ما عنديش كدبوزة كبيرة بلار، هكا علاش حضرتها في دبابز صغار، عملت برشا دبابز. الحصيل خديت زيت زيتونة، زدت عليه قرنفل، زدت عليه حلبة، زدت عليه اوراق متاع رند، زدت عليه طريف كليل. الحصيل هذوما هما المكونات البنات اللي عملتهم. حطيتهم في دبوزة بلار، زدت عليهم طريف زيت زيتونة، خليتهم، حطيتهم في papier aluminium، حطيتهم في sachet، حطيتهم في بقعة مظلمة 15 يوم. صدقوني يا البنات حتى ريحة الزيت صدقوني فاوحة على الاخر، طيارة على الاخر. كان نستعملها قبل الدوش بسويعة بساعتين. الحصيلو يغذي الشعر، يرطب الشعر. صدقوني يا البنات من اول مرة كتستعمليه تحسي الشعر نتاعك هيك متغذي، فيه لمعة باهيه. الحصيلو حبوباتي جربوه. الحصيلو توا صيف، الواحد ما يبخلش عالدوش، يدلها بشعره مع سخانة الدنيا والواحد يمشي للبحر الشعر يتعب. ماذا بيك الواحد يدلها بشعره، يدلها بوجهه، يدلها ببدنه. خاصة اني البنات في الشتاء كان ننسى روحي جملة مع القضية، مع البخل من البرد، مع قراية الصغيرات، ما نجم نعمل حتى شيء. في الصيف هكا نبدا متفرهدة، ما عنديش حاجة كشغلتني، نتلهي بروحي، كل مرة نعمل هكا وصفة في الدار. الحصيل حبوباتي ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. هنا المقرونة متاعي حضرت، نخلط المقرونة متاعي جت بنينة تهبل، نودكم ولا نشهيكم. الحصيلو فيديو خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم. كهو حبوباتي، استنوني ان شاء الله في نهار جديد وفيديو جديد وروتين جديد. توا كما بقى لي كنقول لكم باي باي وبسلامة وتصبحوا على خير، ونخليكم في امان الله وحفظه. نحبكم برشا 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 الناس الكل.